أهلا بيكم، أنا منى. هنتعلم تطريز بشرايط ساتان. ده تابلو معمول من شرايط ساتان، شكله روعة، حلو قوي. هنجيب شريط ساتان، هنقص متر ونحرق الطروف بتاعته. ده شريط ساتان 8 ملي، هندخله في الإبرة بالشكل ده، نرجع ندخله تاني. هنتني الطرف بتاعه ده كده عشان نعمل عقدة، وندخل الإبرة. هنبدأ بسم الله. هنعمل عشبة شكلها حلو قوي، تنفع في الطابلوهات وفي المفروشات برضو. خليكم معايا. هندخل بالإبرة، هناخد حوالي سنتي، ندخل بالإبرة تاني. هنطلع بالإبرة بالشكل ده بنفس مستوى الغرزة الأولاني. هننزل تاني برضو في نفس المستوى، بنسيب حوالي نص سنتي كده. بعدين هنطلع بالإبرة من الغرزة الأساسية، هنسحب الشريط كويس قوي وننزل بيها نص سنتي. تمام، دي كده تعتبر غرزة كاملة. هنكررها بقى بنفس الشكل، بالشكل ده كده، بنص الورقة بالظبط كده من جنبها. هنطلع من الغرزة الأساسية، نسحب الشريط كويس، نص سنتي، وننزل بالإبرة. دي الغرزة التانية. بنكمل بنفس الطريقة بالظبط. دي بداية الغرزة التالتة اهي. شكلها بدأ يبان اهو، حلو قوي. تمام، هي كده خلصت. تبقى بالشكل ده كده.
هنعمل غرزة اخيرة اهي كمان. اهي تبقى بالشكل ده. هنعمل عقدة، نقص الزيادة ونحرق الطرف نلزقه. شكلها حلو جدا. هنعمل عشبة تانية بشكل تاني بنفس برضو شريط الساتان 8 ملي. هنقص متر، نحرق الطروف وهنلضم الإبرة بنفس الطريقة بالشكل ده. هنتني الطرف التاني وندخل الإبرة عشان نبقى عقدة. ندخل بالإبرة في القماش، ناخد أول غرزة هنسيب حوالي سنتي كده وندخل بالإبرة. هنمسكها بالطريقة دي تبقى عاملة على شكل 7 كده. هندخل بالإبرة في النص 7 دي، نطلع بيها بقى ونشدها كويس، نشد شريط الستان كويس. اهي هتبقى بالشكل ده. الناحية الشمال الغرزة التانية تبقى على الناحية الشمال، ندخل بالإبرة شمال على نفس مستوى الغرزة الأخيرة. هنعملها 7 برضو، وندخل بالإبرة في النص ونسحب الشريط. تمام، دي تاني غرزة كده بالشكل ده. وندخل في نص ال7 اللي عملناها بشريط الستان بالإبرة ونسحب الشريط. والغرزة التانية بتبقى على الشمال، مرة بتبقى على اليمين ومرة على الشمال. اهي بالظبط كده. ونمسك الشريط ستان بإيدنا الشمال، نعمل 7 بالشكل ده. والمرة دي هتبقى على اليمين على نفس مستوى الغرزة برضو سنتي، وننزل بالإبرة وهنكمل بنفس الطريقة. هتدينا في النهاية عشبة شكلها حلو قوي، بتنفع برضو في التابلوهات والمفروشات. يعني دي الفروع اللي احنا بنزودها على الورود عشان تديها شكل جميل وطبيعي.
ما شاء الله شكلها حلو قوي. تمام، هي خلصت كده بالشكل ده اللي باين قدامنا. حلو قوي. هنعمل العقدة ونقص الشريط ونحرق الطرف بالشكل ده. تمام. هنا مفرش متنفذ تطريز وشريط ساتان، مستخدمين فيه نفس العشبة دي اهي اللي باينة دي. ده رانر متر. شكله حلو قوي. تطريز وشريط ساتان منى علام.